حاولنا كيف ندخلوا بقوة في المباراة، ضغطنا على الخصم وخلينا يعني يدير غلطات. وحنا ثاني من جهة أخرى بعد سجلنا الهدف الأول هدية من الدفاع، ولكن عموما أمنا بقدراتنا وأظن أن الفريق يقدر يمد أكثر. يعني نظن لابد باش نحاول كيف يعني نصحوا بعض الامور ونشجعوهم حتى يعني يكونوا في احسن حال. عموما فريق الخصم الحاجة الايجابية فيه انه فتح اللعب، يعني مقارنة بالخصمين الاولين، هذا الخصم هذا اليوم فتح ونشجعوه، لان يعني صح لو حاول يلعب كره جميلة قلقنا نوعا ما، ولكن عموما الفريق تاعنا في الاسترجاع كنا احسن دفاعيا، ما كناش نسترجعوا في المقدمه، ولكن عموما خلقنا فرص عديدة للتسجيل، كنا قادرين نسجلوا اكثر من 4 اهداف، ولكن كما قلت في الاول نحاولوا كيف نستغلوا هذا الظرف هذا باش نحيو نوعا ما الضغط على انفسنا ونحاولوا نصحوا ونسترجعوا بعض اللاعبين المصابين.